الثعلبي هي النقطة العمياء اللي بتحصل بالرأس، بالدقن عند الرجال، بالحواجب، ممكن بهاي المنطقة. هي منطقة بتموت بسلطة، بيهر الشعر منها وما عاد يطلع، وللأسف إذا ما تعالجت صح تعدي المنطقة اللي حواليها. نهاركم سعيد، معكم هناء ملحم، خبيرة علاج بالرفلكسولوجي والطاقة والإيحاء. كيف فينا نعالج الثعلبي بتقنيات بسيطة كانت قديما هي العلاج الوحيد والأسرع والأنجح وما زالت مستمرة؟ بالعموم أنا كتير مؤمنة بالعلاجات الطبيعية القديمة، بنلاقي فيها نتيجة فعالة لما نحن عم نتعامل فيها، وبنستغني عن أي مادة كيماوية، أي علاج كيماوي. إذا لما نحن بنشوف أي بؤرة، أي نقطة عمياء بالمكان هر من الشعر، هي نتيجة صدمة نفسية. يعني هذا الشخص بيتعرض رعبة، صدمة نفسية، إزعاجات نفسية متكررة تعملنا هاي بيسموها النقاط العمياء، اللي هي بتهر الشعر، بيهر من المنطقة وما عاد يطلع. قبل إن شاء الله يا رب نكون قادرين نلحقها قبل ما تموت البصلة بالكامل. يعني فترة ضعفة البصلة انكمشت، ما عاد عم تعطيني شعر بالمنطقة. العلاج السحري اللي أنا مجربته على كل مرضاي وعم يجيب نتيجة تامة هي هاي المنطقة، إن كانت بالدقن أو بالرأس. بدنا ماشي خشني، ولتكن قماشة جينز، الجينز مو القطني، الجينز الكتان. منجيب خل التفاح. هلا كانوا قديما يستخدموا الكاز، انا ماني معه، انا لقيت خل التفاح افضل. خل التفاح بنغمس الماشي بخل التفاح وبندلك المنطقة بشكل حث. مؤلمة لأنه بدنا نقشر طبقة 2-3 رح ينزل دمه. بس نزل دمه، بس نحن وصلنا على أدمي تحت 2-3 من الجلد، بنلاحظ انه بلش يطلع عنا دم، واحيانا بيطلع الدم ببلش يطلع باللون الاصفر. بس وصلنا لهذا اللون، خلط الدم مع الاصفر، هون بيكون نحن عاملين يعني مسافة. بدها قوة قلب، بدها طولة بال، تحمل، وما نكتفي بتدليك السطح بس، بده قشط للسطح ل2-3. بنكون محضرين توم، كم سنة توم مع ملح، دقينهم، عجنينهم عجن كامل. مجرد ما خلصنا عملية الحس والقحط، بناخد التوم بنطبقه على المنطقة اللي كان فيها الثعلبي ومحيط الخارجي بالكامل على كامل المنطقة. بنتركها كم ساعة. طبعا بالساعات الأولى هي رح تعصر، تمتص زوم أصفر وتطلعه من المنطقة ويسرح. بدنا نضل مراقبينه، ننظف حواليهم، نحمي الدينين، نحمي العيون ما تيجي من المادة عليهم. بعد كم ساعة تنشف المادة، بتعشق تلصق. إذا بدنا ننام مشان ما تتحرك، بدنا نحط أي أمر يحميها، نربطها على الخارج بحيث تضل ثابتة لبين ما تنشف. هي بس نشفت، الحقيقة ما عاد فيك تشيلها بإيدك، يعني بالإيد ما فينا نشيلها. بتضل يوم 2-3 أسبوعين وما فوق، وحظ المريض ما بتطلع، ما فينا نشيلها بالإيد بقى لحتى الشعر يقبض، لحتى المنطقة البصلة ترجع تعطي شعر، تتنشط تعطي شعر، والشعر بيقبض. منقصقص الشعر من تحتها ومنشيل هاي قطعة التوم اللي هي صارت جامدة تماما. الحظ هون بيلعب، اما بتطلع لون ابيض شايب او بتطلع بلون الشعر الطبيعي، لكن الشعر رح يطلع باذن الله، رح يطلع. ما عنا حالة ما طلع فيها الشعر، نحن بعد بيرجع عنا بعد 15
يوم، 21 يوم، حسب الشخص ومناعته وجسمه. ممكن من الأسبوعين ل3 أسابيع ليطلع الشعر ويقبه. بس قبى الشعر بنقصقص الشعر من تحت بهدوء وبنشيله، وبقى وبهي الحالة بيقدر بقى يروح يتحمم. كل الزمن اللي هي على راسه وما طلع الشعر ما في حمم شعره، ما في حمم شعره. وبهيك حالة حمينا المنطقة من العدوى، ما بقى تمتد هاي الثعلبة، ما بقى تاخد مساحات أكثر. هلأ أصعب لما بتكون بالدقن، الألم بالعلاج أقوى لكن فعالي، ومعنا حالة ما استفادت. سلامتكم.